اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد مع اخوكم بهيج ارفا. التفرقيع والتمكريب والعالمية كما هذا. في هذا الفيديو، في هذه الحلقه، الاخوان، خصكم تركزوا معايا مزيان لان غادي نهضروا على واحد النقطة مهمة مهمة الاخوان، واللي خصك ترد ليها البال، اللي هي واحد السلاح من الاسلحة الفتاكة باش كتلاعب بك الانينيشه. باش نكونوا واضحين الاخوان، وهذا السلاح هذا راه عنده علاقة مع الساكولاكو. باش نكونوا فاهمين، اللي كتستعمل هذاك السلاح باش تخرجك انت على السيطرة ولا تقلقلك، ها كتجر لك شحيمه، تقلقلك، تشوفك واش فيك الجوع ولا ما فيكش الجوع، باش تولي تفاكتوري عليك، باش تولي تفاكتوري عليك الاخوان. وهذا السلاح الاخوان هو الوهم. ركز مزيان العالميه، الوهم الجنسي. باش نكونوا واضحين الاخوان، كل انينيشه كتعرف بان السلاح الجنس راه هو باش تقدر تمانيبيوليك وتسيطر عليك، وراه الوهم الجنسي كتستعملو. بحال مثلا نعطيك على سبيل المثال، ركز، كتكون قاعد مع انينيشه وكتلقى هي كتزعم وكتبدا تهضر معاك على الساكولاكو. هي بعض الاحيان راه تقدر تكون هي ناوية دير معاك الساكولاكو، ولكن في احيان واحدة اخرى تقدر تكون هي كتقلقل فيك، كتهضر معاك على السيكو بيكو، كتهضر معاك على les positions، كتهضر معاك على اش تيعجبك، كتبي تيرك نتايا. باش انت الا كنتي جيعان اش كتولي كدير؟ هي كتولي هي كتستخدم هذاك الوهم الجنسي باش كتجبد منك ال maximum. باش نكونوا واضحين، انت كي خصك تتعامل، انت خصك تتعامل بانك شبعان، وخصك تركز الاخوان، خصك تركز على ال réalité، على الواقع. فاش كتلاقى مع الانيشه في الواقع، هي فاش بغات عليك ديك الهضرة اللي كتقول لك، دوك الاوهام الجنسية اللي كتوهمك وتتلعب لك، تتبدا تلعب لك على ال fantaisies، دوك les fantasmes وداك الشيء، خصك تركز عليه في الواقع، ماشي تبازا على هضره. باش نكونوا واضحين، حيت تقدر تشمك هي فيك الجوع وتولي تلعب لك على داك الوهم الجنسي باش تبدا تفاكتوري عليك. باش نكونوا واضحين، وتقدر تكون هي باغية دير معاك الساكولاكو، ولكن تعرفك جيعان اش غتولي كدير؟ غتخرجك على ال frame ديالك، الاطار ديالك، وغتحاول تبيع لك هذاك الشيء باغلى ثمن. ملي كتقول انت ساهل تسيطر عليك بالساكولاكو، صافي هي كتولي كتلعب لك على الاوهام الجنسية. وكاين واحد النوع الاخوان، ركزوا معايا مزيان، كتلقاها كدوي معاك في راس الليل، في راس الليل كدوي معاك، هي دخلات هكا خدامه centre d'appel، دخلات هكا مشات ضربات واحد الديويشه، قاعدة هكا تتهضر مع les options اللي سميتو، مع حميد، خالد، فلان فرتلان، وراه قاعدة كتميكسي، هي راه قاعدة كتميكسي، راك خدامه كتميكسي بدوك الصبيعات. راه تلقى شي hit ديال سميتو، ديال دافيد غيتا ولا تيستو ولا بلاك كوفي ولا كارل كوكس، هي راه قاعدة كتميكسي. وشنو هي كتسرسر عليك بدوك الاوهام الجنسية حتى باش هي صافي كتقضي غرض، كتكون فهمتي دارت الباخيطه. هي فاش كتسميتو كتوصل لديك العالمية ديالها كتولي كتطفى كتبرد، وراه هي ما كتعنيش لك منا كانت دير معاك السيكو بيكو هذيك الوقيته، راه هي قاعدة كتميكسي. صافي الا جابت المسائل ديالها وفهم الفهم، راه صافي ديك الساعة كتبرد. وراه شحال من واحد بدون شك، شحال من واحد غتلقاه كنطيح في هذه المسالة هذه. باش نكونوا واضحين، ورقة الجنس كتبقى تلعب ليك عليها تتخلق لك، ولكن انت خصك تخرج معاها لل dating، خصك تخرج معاها، خصك ديتيها باش تشوف بان واش ديك الهضرة كتعنيها ولا لا. باش بغيتي تعرف واش كتعنيها، هي الا بقات كتقيس فيك وكذا، تضرب لك غميزات المسائل باش انت دوز l'action. باش نكونوا واضحين، حيت ما يمكنش انت كتهضر مع المسائل ديال الساكولاكو في application de rencontre ولا انستغرام، راه تقدر تكون شاعله ديك الساعة، ولكن فاش توصل مع ال réalité والواقع كتولي كطفى، ها انت لقيتيها باردة. هادشي علاش الاخوان l'action احسن من la parole. ال parole والهضره راه كتبقى هضره، ولكن فاش كتجي للتطبيق هضره واحدة اخرى. راه هاد الاوهام الجنسية راه كتبي تسوق بهم. باش ت monétiser ليك المسائل، باش كلشي غادي تردو لك بالفلوس، اي حاجة بالفلوس. كتقول هذا بما انه هو مكبوت وداك الشيء غادي نلعب ليه الاوهام الجنسية، او نبقى نسرسر عليه هكا حبيبه، les positions كدا، doggy style، المسائل العالميه، وما كرهناش كون كنا في السطاح، وما كرهناش كون كنا راكبين فوق الخيل، وما كرهناش كون كنا في الطواليت ديال الفيرما، وما كرهناش كون كنا في شي بحر ولا شي حاجه، ولا كون كنا تنديرو السيكو بيكو في وسط la piscine. هكا هادو هما الاوهام الجنسية الاخوان. كتلعب ليك عليهم باش انت كتخلص ال facture غاليه، ولا كاع ما تعطيكش هي كاع داك السيكو بيكو، غتقلق لك فيك الجوع، تقول هذا ملي فيه الجوع وما شبعانش وما كيعملش السيكو بيكو. donc تقدر هي كاع بديك ال réaction اللي عطيتيها انت، صافي تولي هي كاع ما تبقاش دير معاك السيكو بيكو، ما هي قلقلاتك واش انت شبعان ولا ما شبعانش. وبما ان الانينيشا كتبغي تمشي مع هذاك اللي شبعان سيكو بيكو والمسائل اللي تكلمنا عليها، راه خصك تكون انت مريقل. يقدر يكون هذاك الوهم الجنسي سميتو ها test، ها كتيستيك به، ولكن انت خصك تلينكي، تربط بين الواقع وبين الهضرة اللي كتقول لك هي في الاونلاين، باش نكونوا واضحين. اخوان ركزوا مزيان لهذا ال plan هذا، حيت plan مهم. حيت شحال واحد تيقول لي هو راه تنكون نهضر انا مع الانينيشا وتنكونوا هكا وزاكيه ليا في الاونلاين وكذا، والعباد قالت لي ندير معاه، ولكن فاش كنجي التطبيق ما كاين والو. تيقول لي ما كاين والو، فاش نجي التطبيق نجي قيس هادي طراق تقول لي لا راه ما كاين والو، لا راه خالتي مسافره، لا ما مستعداش دابا، لا واقيلا تم دابا شهرين، لا تم دابا 3 شهور، لا تنكونوا خارجين. باش نكونوا واضحين الاخوان، هاد المسالة خص بنادم يرد ليها البال. وراه الدريات راه مجهدين في هاد الشيء هذا، راه مجهدين، باش نكونوا واضحين. نتمنى الاخوان message يكون مفهوم. كان معكم خوكم بايز عرفه. التفرقيع والتمكريب والعالمية كما العادة. الا عجبك الفيديو عمل لنا like واشترك في القناة وخلينا شي تعليق عالمي مفرقع. وتهلاو الاخوان.